السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخواني أخواتي إخواني. أنا أعتذر بيناتهم نشكركم على تفاعلكم وعلى التعليقات ديالكم القيمة. كنعاود نقول لكم رمضان مبارك كريم. في النظام الديكتاتوري في الزريبة المغربية اللي الشعب ديالها مسكين عايش مقهور، أو ما زادوا لهم دابا هذا العام زادوا 10 دراهم في البوطة، هي 52 درهم. العام الماجي غتولي 62 درهم، العام اللي موراه 72 درهم، ومن بعد غادي تولي 150 درهم. ليكن في علمكم إخواني المواطنين، موقع في المحروقات، من تزادت المحروقات زادت المواد الغذائية أو الخضار أو الفواكه، يعني بحجة ارتفاع المحروقات وتكاليف وكذا وكذا. نفس الشيء غادي يوقع في الغاز، لأن عدة منتجات فلاحية كتعتمد على البوطة والمزارع، منها الدجاج اللي كلشي غادي يرتفع بسبب البوطة. غادي تخلص يا المواطن بوطة من جيبك، وغادي تخلص تشري المواد الغذائية للأسف، وغادي تشري بدون بلا ما يزيدو في الخلصة أو يزيدو في السميك. لهذا كنقولكم دائما كل مواطن خصو يكون طالع على هذا الكتاب اللي احنا غادي حلقة بحلقة، يعني على مهلنا شوية علينا باش ما يوقع لكمش الدوار، وكاين اللي بعد منهم كيوقع لهم الغثيان في إطار المزاح. المهم، إذن إخواني الكرام، غادي نكملوا قراءة الكتاب المحظور في المغرب والممنوع، آه يعني تحت عنوان الملك المفترس. وغادي نكملوا إخواني قراءة هذا الكتاب. وقفنا في فقرة من عصاني فقد عصى الله، أستغفر الله وأتوب إليه. يشير العروي أيضا إلى أن إعادة تشكيل المخزن يتبع نفس المنطق الذي اتبعه نظام الحماية كما بدأ ليعطي هناك نفس الدور التنظيمي للجيش، نفس التشبع بالتقاليد القديمة، ونفس الاحترام للإسلام الشعبي، ونفس الريبة إزاء سكان الحواضر وكأنهم غرباء، ونفس الكراهية للقومية العربية والمذهب الوهابي، كذلك تشجيع الركون والابتعاد عن السياسة والتساهل مع من يسعى لربح المال. هذاك الشيء اللي واقع، يعني كنت غادي تربح المال دي في السراق، دير أي حاجة، مهم مواطن ديما يعيش محظوظ. عام 1994 وجه الحسن الثاني الله يرحم في بابه شيعظم رسالة ملكية إلى المساهمين في ندوة وضمنها هذا الحديث النبوي: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. بهذه الجرأة هذه مهم. وهكذا قراراته لا تخضع للنقاش أو التحفظ، ولكي تكون سلطته مطلقة وشرعيته لا جدال فيها، فقد ارتكز على 3 أسس. الأول هو البيعة. يوم اعتلائه العرش يأتي زعماء القبائل وكبار الجيش والشرطة وأعضاء الحكومة والأعيان لتجديد الولاء للملك، لبيع الانحناء أمامه وهو على صهوة الفرس، يعني باش كيركعوله، وهو الركوع إلا لله سبحانه وتعالى. هذا التقليد الفريد أصبح طقسا سنويا ليرمز إلى إعادة تأكيد الطاعة. الثاني هو إدراج فصل في الدستور، وهو الفصل 19 الذي يمنحه صلاحيات كاملة بصفته الممثل الأسمى سواء في الميدان الروحي أو السياسي. لقد كتب بنفسه المواد الأخرى من الدستور، ووزع صلاحيات الأطراف الأخرى، وقيد باستثناء سلطته. وقد كرس الفصل بين السلطات التشريعية والتنفيذية والقضائية، وأضاف سلطة رابعة هي سلطته التي تجعله فوق كل الآخرين. والثالث، كون جميع النصوص الرسمية سواء كانت
من الدستور أو المراسم الملكية أو حتى إصدار قانون المالية الجديد، تتصدرها دوما الإشارة لأمير المؤمنين. هذا اللقب السياسي والديني والاجتماعي الذي يجعل منه القائد الأعلى للمسلمين من جاءهم الإسلام، هما كيدي يتلاقاو. في الفصل 19 من الدستور الأول الذي سطره الحسن الثاني الله يرحم فيه جيدا بنفسه ينص على ما يلي: الملك أمير المؤمنين اللي هو أمير المجرمين، الممثل الأسمى للأمة الممثل الأسمى للأمة ورمز وحدتها وضمان دوام الدولة واستمرارها، يسهر على احترام تعاليم الإسلام واحترام الدستور، وهو حامي حقوق وحرية الأفراد والجماعات، وهو الضامن لاستقلال الأمة وضامن الوحدة الترابية للمملكة في حدودها الحقة. لكن حتى حاجة من هذا الشيء. يرجع هذا اللقب أمير المجرمين إلى تقليد يتيح بالإضافة إلى السلطة الدينية والروحية أن يبقى سيد اللعبة السياسية، إنه يسيطر على السلطة التنفيذية ويقوم بتعيين الوزير الأول والحكومة وهما المسؤولان أمامه، ويترأس مجلس الوزراء، كما أنه يحسم في اختيار رجال القضاء وفي قرارات المشاريع، وله سلطة حل البرلمان، كما تخضع له كل التعيينات الحساسة. كل هذا الاهتمام بالماضي وتقاليد ساعد الملك الحسن الثاني الله يرحم فيه شيئا في تدعيم شرعية المؤسسة الملكية، ومكنه من أداة لفرض الطاعة المطلقة التي يلتزم بها كل فرد من الرعية. بعد ظهر يوم خريفي وممطر عام 1996، كانت إريك لوران برفقة الصالونات المجاورة لميدان الخيل، فإذا به يفاجئني كتقول الكاتبة بمكاشفة في السياسة كما في الحياة عموما. الحظ مهم للغاية. خذ مثلا أسرتي العلوية، لقد هاجروا من العربية السعودية وقدموا إلى منطقة تافيلالت بالمغرب، ولم يكن لهم نفوذ بارز. في إحدى السنوات جاءت أسراب الجراد فأتلفت المحاصيل، وغضب الناس وأكثروا من الدعاء، ولكن الجراد عاد في الموسم المقبل، فلجأ الناس آنذاك إلى أجدادي لكونهم أشرافا من سلالة الرسول صلى الله عليه وسلم. من ما عندكم حتى صلة بالرسول، إجرام في حق الدين. وطلبوا منهم أخذ زمام السلطة ففعلوا. سكت قليلا ثم أضاف وجهه مبتهج: توقفت غارات الجراد لحسن الحظ. كان يتصرف بصرامة كبيرة كلما تعلق الأمر باحترام صلاحيته التي حددها بنفسه ليتحكم في كل الخيوط. ذات يوم في قصر إفران كان 20 شخصا ببدلهم الداكنة اللون ينتظرون في الصالون. البعض كان يتحدث ولكن الأكثرية كانت صامتة. كانت الساعة تشير إلى 2 بعد الزوال. انتظم الجميع في صف طويل صامت. خرج الحسن الثاني بعد ذلك بقليل ليستقبل الجموع، فوقف منتصبا بيديه اليمنى ممدودة، وبدأ الحضور يمرون الواحد تلو الآخر فيقبلونها في خشوع. فجأة رآني الملك فقال: أنت هنا؟ سوف نقوم بجولة في السيارة، ستركب إلى جانبي. ثم استدار وأشار على 3 من الحشد الواقفين في صمت قائلا: أنت وأنت وأنت اركبوا خلفي، أنتم مدينون، لكن حاولوا أن تتزاحموا. كنا يوما في إحدى الضيعات الملكية، وكان الحسن الثاني قد جهز المكان بتهريج اصطناعي لتربية السمك، وقرر في ذلك اليوم أن يقوم بصيد بعض سمك السلمون.
المرقط. قدم له أحد الخدم قصبات الصيد وهو يرتعش. بعد 5 محاولات طلب منه أن يأتيه بقصبة صيد سوداء. حاول مرة أخرى لكن دون نتيجة، وكنت أسمعه وهو يتمتم: السمكات لا تريد أن تطيع. انت خصك الحوت يطيعك. حول ولا قوة إلا بالله. 10 أيام بعد ذلك، وهذه المرة في قصر مراكش، كان هناك 15 جنرالا ينتظرون جالسا، وهم واجمون في قاعة فخمة مجاورة لمكتبه. كان الحضر يطبع العلاقات التي كانت الحسن الثاني مع جيشه منذ محاولتي الانقلابيتين اللتين استهدفتاه. فجأة فتح الباب وخرج الملك، ثم اقترب منه رجل في عمر 50 ذي شارب كثيف. وضع الملك يده على كتفه، ثم ربط بسرعة على وجنته وكأنه يداعب طفلا صغيرا، ثم قال: إذن هذا هو الجنرال الصغير الذي يرغب أن يذهب في زيارة أسرته. حسنا، موافق. إني أسمح لك بالذهاب. انحنى الرجل على ركبتيه وقبل يديه. حينها قال الحسن الثاني لمرافقيه: سأراكم فيما بعد. ساعتين بعد ذلك كانوا دائما في نفس المكان ينتظرونه، ولكن هذه المرة في ظلام دامس، حيث لم يتجرأ أحد منهم أن يلامس زر الكهرباء ما دام الأمر السامي لم يصدر بذلك. الانتظار الذي كان يفرضه عادة الحسن الثاني على ضيوفه كان يفهم كرسالة ملتبسة موجهة لمن يعنيه الأمر. فإذا كانت المدة قصيرة، أي أنها لا تتجاوز ساعتين، فمن الواضح أن الضيف المعني لا يزال يحظى بالعطف الملكي. 3 أو 4 ساعات من الانتظار كفيلة بإفهام المعني أن الملك ليس راضيا عنه تماما، لكن إمكانية العفو تظل قائمة. لكن عندما تفوق مدة الانتظار 4 ساعات، فالرجل يوجد حتما في خانة المغضوب عليه. استغفر الله العظيم. هذا ما حدث أحيانا مع الجنرال أوفقير الذي كان يعتبر ذراعه الأيمن حينما كان ينتظر يوما كاملا، وكذلك خلفيته الجنرال أحمد الدليمي الذي اغتيل مباشرة بعد ذلك. لا أحد كان يفلت من هذا النوع من المعاملة، بما في ذلك ولي العهد. كان يوما في قصر الرباط، وكانت الساعة تشير إلى 1 زوالا. دخل الحسن الثاني الله يرحم فيه شيخ بوجه مكفار إلى مكتبه متبوعا بمستشاريه، ومن دون أن يتوجه بالتفاتة أو بكلمة للشاب الصغير الذي كان ينتظر واقفا أمام باب المكتب مرتديا جلبابا تقليديا. ويتعلق الأمر هنا بمن سيصبح محمد الخامس. 4 ساعات بعد ذلك كان ولي العهد لا يزال جامدا في مكانه من دون حراك، ومع ذلك لم يستقبله والده. إذن إخواني الكرام، نوقف إلى هذا الحد، وفي حلقة قادمة إن شاء الله سوف نتطرق إلى فقرة أخرى التي تحت عنوان خطأ في الكروموزومات. إذن إخواني الكرام، نكتفي بهذا القدر، وإلى حلقة قادمة إن شاء الله.